السلام عليكم يا رب. شوف هذا فاين في برا. اوكي شوف هذا في كرسي، هذا في فلوتوب. شوف سمسم ركب علي ركب رامل ريد رامل. هذا في ركب اكسترا، هذا في كسر زيادة، بعدين هناك ركب بايب سبرينج ركب हुआ كله كسر इधर. هذا في فلوتوب، هذا في كرسي. هذا سمسم اكسترا ركب اكسترا. بس هذا في واحد باقي. اوكي يا رب هلا هذا مشكل وبكرة إن شاء الله واحد في باقي. هذا في باك سايد في شوية بروبلم فيه، هذا في بكرة. اوكي يا رب. السلام عليكم.